صار الوقت لتجددوا حالكم ب90 يوم تمارين رياضية وأكل منتظم. البرنامج مدروس لكل الأجسام وبيناسب احتياجاتكم. البرنامج رح يكون مؤلف من 6 أيام تمارين ويوم راحة، 3 أيام منهم رح بيكونوا لتقوية الجسم، و3 أيام التانيين رح يكونوا لحتى نقدر نحرق الدهون ونقدر نستمر بتمارين الرياضية تبع الحركات.